حصريا على منتديات سامحيني يا غلاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. عبر قناة طيور الجنه سنستضيف من منتديات سامحيني يا غلاتي. أتانا خبر عاجل بأن دولتين شقيقتين بدولة المملكة العربية السعودية ودولة مصر بأن الحلاو سبب اختناقا للأطفال، وقد تمشكل الأطفال فيه عشان الحلاو انقرض. ونعود إلى مراسلنا جعرور أبو جعرور. بداية الأزمة الحلاوة والحاضر وفد من المملكة العربية السعودية ومن مصر الآن بيبتدوا القمة يعني. والحلاوة اللي ما جبتم من السعودية من وين؟ نجيب حلاوة. الوضع صعب متوتر شوية كذا زي كذا. وانا بتاعي حلاوة بتاعي حتى. ايه ده ايه ده جيبها ايه ده يلا ده توتر. ايه ده عمال بيتخانقوا والتوتر وصل الى الضرب البلديا عشان الحلاوه تم ايقافها تصديرها من كل الجهات باغلى الاسعار. ايه ده يا ستار يا ستار. شكرا لك اخ المراسل جعرور بن جعرور. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستقبل الشاب الكبير سعد بن جعران آل جعران من في منطقة حائل إلى شارعه يا بابا اسمعني واو. السلام عليكم. تفضل يا هلو تسمعونا؟ نعم نسمع. هلو نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الشيخ محماس بن جعواص شاعر ضلعان حايل. مرة كلتم ضلع حايل قصدت قصيدة. مع الأسف أخوي سعد بن جعرور انقطع الاتصال. سنعود بإذن الله اتصال لاحقا. شكرا. ومع قناة طيور الجنة مباشرة نستقبل إلى لقاء جديد إن شاء الله. مع السلامة. منتديات سامحيني يا غلاتي. نشكرهم لدعمهم.